يا الربع سرقوا موترنا. اخوك وسعد موترنا سرق. شو صار علينا الجامعة؟ ما فيها شيء. اي والله، والله ما همتني والله. ما في مصاري. امبارح ما بلاقي شيء رايح. ابو نضال. حيوان واحد كلب. كلب ابن 16 بعد. أنا أول مرة بشوف حدا انسرقت سيارته مبسوط عم بيضحك. أبو سعد مبسوط. لا بل والله ما همني، والله ما همني يا رجال. يا ريت فينا نحن نصير هيك مثل أبو سعد، نشوف سياراتنا مكسرة والله ولا همني يا أخي، والله ولا همني. يعني أنا نفسي أوصل للامبالاة تبع أبو سعد يا جماعة، نفسي هيك حس مثل أبو نضال. شفتوا لي أبو نضال تبع الله لا يوفقه، ما همه. قال له فيها مصاري؟ قال له لا يا أخي ما فيها مصاري. طبعا حبيبي الحرامي هذا ما بيكون معه مصاري بجيبته، معه كرت بس، مو معه بطاقة، يعني مو البطاقة الذكية اللي نحن كانت معنا نجيب فيها بصل وخبز، لا هي البطاقة credit card هيك بحطوها هيك شغلة، عرفت كيف، بالبنك يعني. طيح الله حظك يا الحرامي. طلع ما فيها مصاري، وهيك كسرت له اياها، عملت له اياها للزلمه سياره كشف. لو دنيا صيف واحد بيقول ببورد هيك مكسر له اياها. ابشر ابشر يا ابو سعد، انا رح داكش لك السياره، يعني داكش لك اياها، يعني بدل لك اياها، رح اشتريها منك على عيبه، اعطيك بدالها سيارتي. معك يا مورنينج هيك صغيره، بتقعد انت وابو نضال وبتوصلوا فيها هيك على السعوديه، دبروا حالكم فيها، وانا باخذ السياره هي على عيبها هيك. سود الله وجهك يا الحرامي. هيك امبارح الزلمه جاي ليحيي معرض الكتاب ويحضروا، تروحوا بتسرقوه للزلمه. شو بدك تقول اذا مسكك القضاء؟ والله نزلت لاسرق لانه بكره بدي اروح ادفع فاتوره الكهرباء، ولا نازل اشتري دواء. هذا مبرر؟ ها؟ الغاية لا تبرر الوسيلة أبدا. بعدين أنت مانك شايف هدول سياح؟ هذا مستثمر بده يجي يستثمر عنا بعدين بالبلد، هذا ما عاد يأمن يفتح بسطة عنا بالبلد. سيارة الزلمة شر البلية يضحك. يلا يلا رحتوا حضرتوا معرض الكتاب واخدتوا معكم كتاب ذكرى وكتاب حياتي يا عين، كتاب حزين كله مقاس مكتوب في أول صفحة وحيد غريب وادي حياة. كتاب حزين كله مقاسي تأنيب زمان غدر قاسي، الفرح سطر غلط مكتوب لما الزمن كان يوم ناسي، كان يوم ناسي حيعيش حزين ويسيبها حزين. امضى الزمن وتحياته وتحياته كتب الزمان جواه من غير ما يرحم ويسام، كتب عليا البكا والنوح وهن عليه دمعي ودمك دمع.